توسع القصبات الهوائيه. كاين بزاف ناس اللي عندهم الكحه المزمنه تاعهم كل يوم يكحوا صباح عشيه، كحه مع لي سيكريسيون مع لي كراشا اللي يكونوا كيما هكا، وعندهم النهجه اللي تبدا لهم بالمطول، وبارفوا يكون عندهم الصدر تاعهم يصفر ويديروا لي زانفيكسيون ريسبيراتوار ريبيتيسيون قادر يدخلوا كيفاش في ما نعرفوه توسع القصبات الهوائيه ولا ديلاتاسيون دي بونش. دونك كل واحد عنده سعال مزمن، سيرتو لا بدا له من الصغر سعال مزمن، يخرج معاه لي كراشا بالمطول، تبدا له النهجه ويكون بارفوا صدره يصفر. دونك هنا خاصه يروح يتجه الى الطبيب. الطبيب شنو غادي نديروا له اولا اشعاع صدري، نقوه هاد الاصابات الهوائيه توسعوا اوكي. هنا دوزيام دي جوج قادر نديروا له ثاني لو سكانر طوراسيك، ثاني نحوسوا على سبب توسع القصبات الهوائيه اللي قادر كاين بزاف اسباب. الاسباب الاولى هي لي زانفيكسيون اللي كان العدوات التنفسيه اللي كان يديروهم الاطفال في الصغر، الوغ يكونوا مال تريتي، يكونوا متريتيهمش بيان ولا كانوا تريتيو غير كاطخوا يتخافا بلي زونتيبيوتيك، الوغ هذوك يخلوا دي سيكاتريس اللي يولوا على شكل توسع القصبات الهوائيه. السبب الثاني من بين الاسباب الثانيه كاين الامراض الوراثيه، وكاين كما نعرفوه ميكوفيزيدوز. هاد لا ميكوفيزيدوز اللي بزاف ناس يعانوا منها واللي قادر تكون الاعراض تاعها خفيه ولا تكون على شكل اعراض في الجهاز الهضمي كيما لا كونستيباسيون. دونك ما هي الحلول للمرض اللي عنده توسع القصبات الهوائيه؟ الحاجه الاولى الشرب الكثير من الماء، باش هنا بالرياضه، الرياضه اللي تكون على شكل لا كينيزي ثيرابي، خاصني ندير لكم فيديو عليها وحتى هذه. ثالثا الابتعاد عن كل ما هو عدوات تنفسيه عن طريق الوقايه، غسل اليدين، وضع الكمامه، الابتعاد عن الناس اللي عندهم العدوات التنفسيه. ثالثا نديروا لي فاكسيناسيون تاع لا غريب كل عام، ولي فاكسيناسيون اونتي بنوموكوكسيك كل 5 سنوات. رابعا عندنا عدم شرب لي زونتيبيوتيك ولا المضادات الحيويه من راسك، خاصك دير اون كونسلطاسيون شاك فوا. غادي نديطايو في كل حاجه في لا كينيزيثيرابي عند اللي عندهم توسع القصبات الهوائيه، وغادي اون ديتاي هاد لا فيديو غير نبدا صدير اون جينيراليتي على توسع القصبات الهوائيه فات الناس باش يفهموا شنو هو توسع القصبات الهوائيه.